بزاف ديال الوالدين كيخافوا يشريو لولادهم الموتور، ماشي حيتاش ما باغيينش، بل حيتاش كيخافوا عليهم، خصوصا من السرعة المفرطة والحوادث السير. ولكن انا جبت لكم الحل. كابوتشينو اسم صنع شركات جنان. هاد الشركات جنان بزاف الناس ما كيعرفوهاش، هي واحد الشركة عالمية واللي كاينه بزاف ديال الدول في العالم، بحال ايطاليا، بريطانيا وتركيا وكوريا الجنوبية وحتى امريكا، وكتصنع بزاف ديال الموديلات ديال الموتور، وهادو واحد منهم. دخلت المغرب في 2019 وعندها بزاف ديال الموديلات بحال كابوتشينو والموخيتو، وكنعرفوها بهذه الطريقة هذه، هي انها كتجي مكتوبة في الامام الماركة ديالها اللي هي جنان. ودابا غادي ندخلوا في الشرح ديالها المفصل، هيا بينا. كتحتوي على محرك 49 cc 4 temps، فيها ثلاثة ديال الخيل، 3 نيوتن، وايضا كتجينا فيها مبرد الفرفاره اللي كتبرد الماكينه. الخزان ديالها كيوز 5 لتر، ال consommation ديالو 3%، يعني قادر يقطع بك مسافة ديال 140 كيلومتر بلا ما يوقف، تبارك الله. بالنسبة للعجله الامامية كيجيونا ديال الالومنيوم، وكتجي فيهم شرطه بيضاء باش كيبانوا مزيونين. فيها freins ديال القدام ديال ال disque و frein ديال الخلف ديال الطامبور. وبالنسبة للعجله ديالها ما فيهاش l'homatico، كتجينا عجله souplesse، يعني داس بارتاس يمكن لك تعدلها بلا ما تجبد l'homatico. كتجي فيها الاضواء الامامية والخلفيه ديال LED، وكذلك فيها الاضواء في الجانب ديالها اللي كيزيدوا في الجمالية ديالها بالليل. بالنسبة لل système démarrage ديالها فهو كاين ثلاثة ديال الطرق: الطريقة الاولانية بالساروت، والطريقة الثانية smart key، يعني غير تقرب قدام موتور غادي يترانكا اوتوماتيك، والطريقة الثالثة اذا بقيتي en panne اللي هو الرجل نعم سيدي. ودابا نهضروا على الشكل الخارجي ديالها. كتجي الدراجة classe تبارك الله، كتجي انيقه ومزيونه. بالنسبة لل pare-brise ديالها كتجي قصيرة كما كتشوفوا، كتكالي لك الريحة على وجهك. المرايات كيجيو دائريين classe واللي كيجيو مزيونين، وكيجي فيها ايضا ماليطه ديال الخلف اللي كتجيب الوكايه وكتجي كافيه باش تهز لك الاغراض اليومية ديالك، فيها مساحة كافيه. وما نساوش كذلك كاينه مساحة تحت ال coussin اللي حتى هي كافيه باش تهز لك casque والاغراض ديالك. وبالنسبة لل coussin ديالها كيجيونا ديال الجلد، وكيجي فيهم مطروز الاسم ديال هاد الماركة، وكيجينا واحد المجر مع رجل اللي يمكن لك تعمل فيه الوثائق ديالك وبعض الاغراض الخفيفه، وايضا فيهم متاح حتى الشعر. تخيل معايا هادشي هذا كامل اللي قلنا في هاد الدراجة النارية وبهاد المواصفات وبهاد الجمال، يمكن لك تسوقها فقط غير ب la carte، يعني بلا ما تحتاج ال permis. اذا كان في عمرك فقط 16 عام يمكن لك تسوقها. قبل ما نقول لكم الثمن ديالها والسرعة ديالها، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. السرعة ديالها كتوصل 60 كيلومتر في الساعه، والثمن ديالها هو 13300، يعني مليون و 3300 درهم. كيف العادة ديما استفاده، تلاقاو في فيديو جديد، تشاو.